السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نراويكم كيف يعني هاي السلسلة 2 من ماينكرافت، اللي هي كيف تسوي ماينكرافت اللي او sorry، ال PE الى او ما نحتاج، ايوه، اللي هذا اللي PE، شلون نسوي PC. اولا نحمل block launcher هذا، يعني بس انتم تكتبون، تروحون على متجر بلاي، بس شوي تكتبون block launcher، يعني هذا بنفس تكتبون block launcher 0.0، او تكتبون بس block launcher، او يعني مساحات block launcher، بس تكتبونه يطلع لكم. ورا ما يطلع لكم ثبتوه، يثبت، تروحون طبعا تطلعون، توخرونه، توخرون هذا، تطبون عليه، مو طبينا عليه. طبعا انا مسويت PC، بس يعني قاعدة اعلمكم. هسه يشتغل شوية، تشتغل ماينكرافت. يلا، بس طبعا انا سويته. شو اول شي تدوسون هاي، بعدين تدوسون هاي اخر واحدة. ورا ما تدوسونها هذه شو تسوون؟ هي off، بس انتم تسوونها on، okay. وراها تطلعون، ورا ما تطلعون راح يطب لكم قبل على ماينكرافت، okay. هسه ورا لا تدوسون اي شي، بس وقفوا. هسه شوف شلون صارت، بس يعني تأخر لان هذه هيجي سودا. اها، باعوا، ورا تدوسون play. مثلا اني هسه وينها ايات؟ يا هي يا هي، يلا ندوس هاي مات باربي، اظن هاي يمكن. هسه نطب على مات باربي، كل شي ما بيها، مو كل شي ما صار بيها، نفس الشي، بس من تروحون اوقفوا. هسه بس انزل لكم لجوا احسن. لا، مش بتصل بالنت، قولي له شو. طبعا هسه تعالوا نراويكم، نسوي هنا، يلا بكيفكم نسوي هنا. دوسون هذا، باعوا، يعني بس يعني تحويلها تصير يعني حلوة. وها شوفوا، هذه وهذه أنا باعوا شينا. طبعا هاي مو حاسب، هاي مثل الحاسبة صارت، مو فهي ال PC، كيف تحول PE لل PC بماينكرافت، هي هذه تقدر اي شي تسوي. شوفوا مثل ما هاي تسوون هيجي تطيح، هي هيك. يعني اي شي تسوونه هو بس هذا، بس تحملون block launcher، وراها تطبون عليه. ورا ما تطبون عليه مثل ما قلت لكم لسه راويتكم، تدوسون هاي الاعدادات قبل لا تبدي ماينكرافت، دوسونها. ورا ما تدوسونها تدوسون على اخر خيار، ورا ما تدوسون على اخر خيار تطلع لكم هاي مثل ما قلت لكم، اكو يعني قريبة من يمك ال UPC، يمكن اسمها هيجي، يعني هسه راح نراويكم اياها. يمكن اسمها UCE، هذه تدوسون عليها. كانت إيه يعني عندكم تطلع off، بس انا يعني فعلتها، انتم ما تفعلوها، وما تفعلوها طلعوا قبل تلقون ماينكرافت ال P، هذه ال PC وحولناها لل PE. ارجو ان عجبكم المقطع، او واذا تريدون اي شيء اكتب، يعني مثلا تريدون الفكم مسلسل ماينكرافت، سلسلة ماينكرافت، او my play home او my town، اي شيء طلبوا، او اريد هذا البرنامج او شيء، بس طلبوه بال comment. حطوا like وسووا مشاركة. مع السلامة.